اول مرة فقدتي شي شخص عزيز عليك؟ فين اللي بكى؟ اسمح لي، اسمح لي ايوب، اسمح لي. صاحبي مسكين الله يرحمه مات في accident، ايوب تا هو سميتو. الله يرحمه مسكين. واه كاين، هاني هاني. هاني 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 هاني. بغى الله عطاه الله. اول الله يرحمه. وثاني. كتهضر معاه؟ كتهضر معاه؟ واش هاد ختنا هادي ما عندهاش مع الاموات ولا شنو؟ باش ترحم عليهم وتنسى تسد الموضوع. بركا كتقول لي واش مازال كتهضر معاه؟ واش السيد ميت الله يرحمه ويولي برحمة الله، شوف فين واصل، وهي بركا كتسول في السيد تقول لي واش كتهضر معاه؟ كيفاش كتهضر معاه؟ حط عليا كلشي، ها هي القهيوه على قد الحال، قهيوه ب 40 ريال، كلشي ديال الله، قهوة ب 40 ريال وكوميره فيها شوية تاع الزبده، شحال كوميره ديك الصغيرة وفيها تاع ال confiture وكلشي ديال الله. الله الا كلشي ديال الله. سيد عيشه الله يتسمى فيا، ها حاطه الكروسه، حاطه الكروسه، ودعيو معانا وغادي نترزقوا الله، وغادي ربي يحفظكم، وغادا بالقهيوه على قد الحال، والله ربي يسهل عليكم. غادي يجربوها ليا، غطلع هاد الطلعة وغنمشي نترزق الله، و dédicace على الحباب و dédicace على الناس. صراحة الله يسهل لك، غادي ترزقي على الله، الله يسهل لك، حنا ما قلنا عيب، الرزق على الله، حتى واحد ما غادي يدخل لك في رزقك. ولكن اش هاد الشوهه وليتو كدير؟ واش هاد الالوان الشعر؟ الله يهديك اخالتي، بغيتي ترزقي ترزقي على الله، حنا ما قلنا حتى شي حاجة، ولكن حيدي عليك هاد الالوان الطيف. انا بعيدة مرة بنت مرة حرة، كلامي موحل يبرى وضربتي لا. انا بعيدة مرة بنت كاملة، كلامي موحل يبرى سهلة، عندي كلمة واحدة النيران شاعلة. كيبان لي انا في هاد البلاد هادي ولا الطرف ديال الخبز صعيب، خاصك ضروري تبين شي حاجة من لحمك باش تاكل الخبز، يعني القضية حماضه الاخوان. انا ما زلت مسكين ونخلص بالديناري. هيا هيا هذا السيرة كيمريونا انا بي. هيا هيا غير ما هبطهم. الشعب ديال المغرب تا هو راه تخنشل الاخوان، ما بقى عند الناس داو كلشي، ملي وصلوا لنا حتى الموسيقى الشعبية ديالنا داو كلشي، يعني ما بقى حتى شي حاجة. ولكن اهم شيء في هذا الفيديو هو انك تشوف هاد خونا الشدة ديال الكمانجه ماشي الشدة ديال الستاتي، ما بردش ليا قلبي في الكمانجه، اصلا ما جاش معاهم هاد الهيت هذا، صعيب صعيب هاد الهيت هذا والله الا صعيب بزاف، واخا يتعلموا غيبقاو خاصهم شي حاجة. اما الشيخات وداك الشيء بلا ما نهضروا عليهم، الموسيقى الوحيدة في العالم اللي ما يقدر يقلد حتى شي واحد هي ديال المغرب، انواع واشكال ديال الموسيقى صعيبة بزاف. اهم شيء هو ما تمشيش بلا ما دي معاك شوية ديال البلول، البلول كيهزو بيدو تيكبو normal ويديه كيلعبوا في هذيك الماكلة، هادشي باش كيعجبوك الهنود ما كيعيفوش. هادشي علاش الامنية ديالي نسافر للهند ان شاء الله ونذوق من هاد الماكلة هادي ونشرب شوية البلول ونغمس انا ايديا في هادشي باش نحس بالبنه اللي كيتبنوا هاد الهنود هادو. انا عارف راسي ما غاديش نرجع للمغرب، ولكن اهم شيء في الحياة هو تجرب اي حاجة. شنو هو؟ عمرني ندمت على تكميم المعدة وما عمرني ما غادي ندم عليه، jamais jamais jamais. وكنت دابا باقا غليظة وتعطاني فرصة انني ندير تكميم غادي ندير تكميم، d'accord. Donc ما نخلطوش حاجة بحاجة. هادشي اللي واقع ولا شنو خرج ليا في التحاليل، انا لقيت تضرب لي الخزان ديال الحديد، ما عنديش بصفة نهائية، صافي هادشي اللي كاين. وانا دابا راه كندوز هذا le fer تيدوزوه ليا في الدم نيشان، ان شاء الله غادي تزيد نقول لي. صراحة انا مسكينه كنت كنصحابها في الاول مريضه عندها شي مرض اللي صعيب، ولكن في الاخر قالت لك كان دارت تكميم للمعدة ديالها ووقع عليه شي مشكل. والصراحة البنات والله ما محتاجين التكميم ولا هاد الروينه ولا هادي، هي في الاول كانت حسن، كانت غزاله بلا تكميم بلا حتى شي حاجة، كولي وشربي وتهلاي في راسك حتى تموتي كيف ما خلقك الله كيف ما تبقاي. اما التكميم والصطناعي والتخربيق وهادشي ما كيدخلش ليا راسي وما عنده حتى شي فوائد، غير كيزيد يمرض الناس. حنا ما كرهناش هاد الممثل. الممثلين اللي عزيزين علينا باش يبقاو كما كانوا، ما محتاجينش تزيد عليك شي حاجة باش t'attirer الناس ولا. المشكل ماشي فينا حنايا، المشكل ديالهم هما. دابا انا تعرضت لاغتصاب من عند pédophile وما خدام ما والو. شنو خصني ندير باش نجيب طرف الخبز ناكل؟ شنو مشيتي القهوة ما يخدمك شي واحد، وهادشي غتفقوا معايا وغتقولوا عندك حق نوفل. غتمشي قهوة ما يخدمك حد، غتخرج ليها بطايطاي واخا. باش غتخرج ليه بطايطاي؟ واش انت راجل؟ ما كاينه خدمة ديال الرجال، ما كاينه تماره، ما كاين حتى شي حاجة. بالك انت غتخرج لهاد ال domaine باش تاكل الخبز. على كاع هاد الناس اللي عايشين في هاد الارض كيديروا هاد ال domaine باش واكلين الخبز. عطا الله ما يدير، عطا الله ما يتفرقع في هاد الدنيا هادي. كون كان هاد ال domaine كاع يوكل الناس الخبز، كلشي يخرج لهاد ال domaine. الناس راه عندها مبادئ وعندها رجوله وعندها بزاف ديال الحوايج، ما محتاجاش دير هادشي باش ضروري تاكل الخبز. حيدت ليك follow. لا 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 سيدة عشان تخنق. لا لا صراحة انا كيعجبوني داك النوع ديال البشر اللي كيجي عندك القناة وكيتفرج في الفيديو، كيدير لك like وكيدير لك abonner، وكدوز واحد شوية وكيحيد لك abonner وكيحيد لك like من الفيديو. انا ما فهمتش هاد النوع ديال البشر، واش انسان عادي ولا بالعكس. حنا راه المحتوى اللي كنديرو كنتعبوا عليه، راه ماشي كنجي نصور ونلوح، راه كنصور وكنقاد ونمونطي وندير بزاف ديال الحوايج باش انت على الاقل توصلك الفكرة زوينة. اما حنا عارفين ريوسنا الفيديوهات ديالنا ماشي شي فيديوهات اللي زوينين، ولكن كبديه حنا غاديين بشوية بشوية. باش كتخاصم انت وصاحبتك وكتمشي تجيب صحاباتك وكتجي عندك باش يتحاماو عليك، راه بحالك كيوليو يلغطوا، كلشي كيلغط وانت هارب باغي تسلت وما شنو باغي دير والو، ما معاتقينش معاك، كتولي مصاحب مع صحاباتك كاملين هذاك النهار. بغيت نسولك، الا خيرناك تاخذ اي حاجة في الدنيا، مثلا بغيتي طوموبيل ولا دار نعطيوها لك، لكن بشرط هذوك ياخذ جوج، خديتي انت طوموبيل ياخذ هو جوج، شنو تبغي تاخذ في الدنيا؟ عدوي انا؟ هذوك انت ياخذ جوج. وخيرا نطلب اخايا الكوميساريه اخايا والحبس. علاش؟ علاش؟ ولا يقطعوا لي رجل كما تيقولوا لي عدويا. يقطعوا لي رجل، يقطعوا لي جوج. يقطعوا له جوج هو. مزيانه، حيدوا لي عين، حيدوا له جوج. حيدوا له جوج. صح، المهم ما نبقى نشوف بعين. المهم ما تاخذ طوموبيل وياخذ هو جوج. لا. حيت ماشي راجل، كون كان عدويا راجل هي ياخذ جوج، ولكن هي ياخذ جوج شنو يدير بهم؟ ويدوز بينا. اللهم يحيدوا لك رجل ويحيدوا له جوج. وصافي يا خي. اكثر واحد حاقد في المغرب هو هذا السيد، بغى يقطعوا ليه رجل باش يقطعوا لصاحبو جوج. شو هذا السيد هذا العقلية ديالو شنو كتقول ليه؟ طلب شي حاجة زوينة للناس باش ربي يعطيك شي حاجة انت اللي زوينة. الله بخير لاباس الله يحفظك. شنو السبب ديالك؟ شنو السبب جيت الجمعة ان شاء الله وجيت نزور مع العواشر. اي شكون جيتي تزور اليوم؟ مرتي. الزوجة ديالك؟ الله يرحمها مسكينه. شحال دابا باش توفات؟ 2001. تبارك الله، اكثر من 23 عام وانت مازال كتفكرها مازال. واش غدير؟ الله كلشي بخير الحمد لله، الله يجازيك بخير. انت وين جيتي؟ غير بوحدي صافي. شنو تبغي؟ تيقول لك المراة الا ماتت الراجل كيمشي يتزوج عليها، هي في القانون وفي الدين وفي الشرع ماشي مشكل، خص الراجل يتزوج، الراجل ما خصوش يبقى واحد في الدنيا هذه. ولكن باش تقولوا الراجل غدار وكينسى مرته وهذاك الشيء، هذاك الشيء كذوب. راه الا كانت معاك مرتك زوينة ومعقوله وكانت كتهلا فيك وبزاف ديال الحوايج، راه ما عمرك تنساها. راه واخا ما تجيب ملكة الجمال ما عمرك تنسى المراة اللي كانت كتهلا فيك. وهاد السيد 25 سنة وهو مازال مسكين كيمشي يتفكر مرته في القبر، كيترحم عليها ويقرا عليها القران. اما بوكيمونات ديال دابا موحاش تسنى منهم كاع يجيو عندك للمقبره. قانون اخر تاع المخنثين هادو كثروا في البلاد هادي، يعني كارثة عظمى هادي. ياك راجل يا راك مراة، ما كانش هادي نص راجل ونص مراة. لا مرأة تقعد مرأة وبالحرمة تاعها والقيمة تاعها والطهارة تاعها وكذا، والراجل يقعد راجل. الراجل اللي يبغي يتمثل بصفة المرأة، أنا نطلب من السيد رئيس الجمهورية ومن الشعب الجزائري ومن الدولة الجزائرية نعدموه. يا رجال يا نساء، ما كانش نص نص نص. أول مرة في حياتي كنسمع شي جزائري كيخطب وتيقول كلام اللي موزون وحقيقي وكلام اللي معقول. اول مرة في حياتي كنسمعها في الجزائر. اما الرئيس ديالهم راه كيبقى غير خربق يشير بحال مريح في القهوة مع عشرانو هاضر. وهذا القانون اللي قال في حق هذوك الناس اللي كيبغيو يديروا هذا الشيء، صراحة ما كرهناش يكون حتى في المغرب، وان شاء الله يكون حتى في الدول العربية كاملين، باش ما تبقاش هاد السمية ديال التخربيق وهذا الشيء باش يتنساو. طافي عليهم البوله وهما غادي كيتكاثروا. ما خصنيش نبقى نكثر الهضرة حيت هادشي غيجيب لي مشاكل ويجيب لي الصداع. شي خطراكس خرجت على السيطرة اللي ولات هي كتشطح لنا داك الرقص اللي ولاو هذاك الرقص اللي كيديروا دوك البنات اللي كيبقاو يلوحوا عليهم في الفلوس، كيكونوا بنات مجموعين بزاف وتيشطحوا تيلوحوا عليهم في الفلوس. هادشي اللي بغات شي خطراكس توصل لينا، ولكن شي خطراكس ما يجيش معاك الدق. انت ديال الشعبي يعني ديال الجرة، ما عندكش صراحة، انت من المرقد صحيح، يعني هذاك الرقص ديال هذوك الناس ما غاديش يجي معاك. انت خصك الشعبي، انت خصك الكمانجه، خصك الساتي ولا الصنهاجي من الاخر. صراحة الشيخ راكس حنا ولفنا الشعبي، غير رجع لينا الشعبي. ديك صاحبتك اللي كتقول لك عزيز عليا الراجل يكون رومانسي. هذه الطريقة باش غادي يكون رومانسي ويكون جميل جدا. إلا وصلتي حتى لهنا وعجبك الفيديو ما تنساش ديرنا like، شي commentaire زوين اللي يحفزنا، وإلا عجبك المحتوى ديالنا ما تنساش تخلي معاك شي abonné باش تكبر القناة ديالنا ويكون المحتوى أحسن وأحسن إن شاء الله. تحياتي لكم و peace لكم الأساطير.